عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم اللحظات القرانيه، ونحن في الحج الصوفي، وهذه الحلقه رقم 788 وعنوانها حقد الصوفيه على الكعبه وعلى الطواف بها في الحج. الصوفيه طبعا يعتبرون شيخهم مستحقا للتقديس، وهو بدل ما الناس تروح للكعبه تروح له هو، ويعتبرون ان القبور بتاعت اوليائهم هي تستحق العباده، وبالتالي بقى يبقى هم وجدوا في الكعبة منافسا لهم. فأبو العباس المرسي اللي احنا تعرضنا له قبل ذلك يقول ايه بقى؟ عامل نفسه راجل مؤمن وموحد، يقول لك ايه: إذا وصلتم إلى مكة فليكن همكم رب البيت، فليكن همكم رب البيت لا البيت، ولا تكونوا ممن يعبدوا الأصنام والأوثان. الراجل عامل نفسه بقى راجل مؤمن وبعيد عن عبادة الأصنام والأوثان، وبيعتبر بقى الكعبة وثن وصنم، وقال لهم إذا رحتوا ما يكونش همكم بقى الكعبة، يكون همكم رب البيت. طبعا ده كلام حلو جدا، لأن طبعا رب البيت هو الذي أمرنا أن نطوف بالبيت الحرام، يعني بيته الحرام، وأن يكون قلبنا خالصا في تقديسه جل وعلا وحده. لكن مش انت بقى يا اخ ابو العباس المرسي اللي تقول هذا الكلام، لانك انت بتقدس قبور اوليائك، وبتجعلهم هم الاحق بالتقديس من البيت الحرام. من البيت الحرام مش فيه تقديس، لكن هو هذا هو نظرهم يعني. وقبل كده الجنيد اللي هو استاذ الطائفه كما يسمونه، يقول بقى، يحكي ان امرأة مجهولة، طبعا هو بيحط جماعة صوفية، يقول لك يحكي عن واحد او عن واحدة، او ما يجيبش اسماء، يعني هو عايز يحط حاجة. بيقول لك كان يطوف البيت فقابلته امرأة مجهولة وقالت له حين الطواف: أأنت تطوف بالبيت أم برب البيت؟ قلت: أطوف بالبيت. فرفعت رأسها للسماء وقالت: سبحانك سبحانك، ما أعظم مشيئتك في خلقك، خلق كالأحجار يطوفون بالأحجار. ثم شاءت تقول: يطوفون بالأحجار يبغون قربة إليك وهم أقسى قلوبا من الصخر، وتهوا فلم يدروا إليه سيرهم، وحلوا محل القرب في باطن الفكر، فلو أخلصوا في الود غابت صفاتهم، وقامت صفات الود للحق بالذكر. قال الجنيد: فغشي علي من قولها، فلما افقت لم ارى. طبعا يعني ده فيلم هو عامله، لكن هو شوف هنا بيقول لك ايه في البيت الرقم 3، يقول لك: فلو اخلصوا في الود غابت صفاتهم، وقامت صفات الود للحق بالذكر. ده بقى اللي هو بيعبر عن الاتحاد، ان الواحد لما عندهم يذكر ربنا يقوم ربنا يحل فيه، وتنمحي صفاته البشرية وتقوم فيه صفات الإله. استغفر الله العظيم. وهو آه الجنيد اللي هو أستاذ الطائفة، هو من أوائل الرواد في التصوف، من الأول خالص قال إن الكعبة الحج إليها تقدس للأحجار، وإن الأفضل منه أن يعمر الباطن أو القلب بالحق على حسب كلامهم، بذلك بقى يصبح الإنسان إلها. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. احنا مضطرين هنرد على هذا الكلام الهجس، يعني ان ربنا سبحانه وتعالى لما بيأمر فإن المؤمن ينفذ ويطبق الأمر الإلهي بدون أن يسأل الله. يعني ليه؟ لما ربنا قال اسجدوا لآدم فالملائكة سجدوا، اسجدوا لآدم فسجدوا لآدم. الفاء هنا يعني للترتيب والتعقيب بسرعة. إلا واحد منهم اللي هو إبليس قال لك لا وبتاع، يعني أسجد لمن خلقت طينا، أنا خير من خلقتني من نار وخلقته من طين، وابتلى إذا مرون قال أبى واستكبر. هو فهم أن السجود لآدم هو تعظيم لآدم، لما أفهم بسبب أنه مستكبر أن السجود لآدم هو تعظيم للآمر جل وعلا. لما ربنا سبحانه وتعالى يقول يعني وكلوا واشربوا، أو يجي بعد كده يقول لك يعني الصيام،
وطب ليه نصوم؟ وليه شهر رمضان؟ وليه ربنا حرم لحم الخنزير؟ وليه ربنا حرم الخمر؟ لما انت تسأل الأسئلة دي وتدور زي ما الفقهاء السنية بيقول لك حكمة التشريع، لا لا لا، أنت تطيع الأمر. ده هنا الابتلاء وهنا الاختبار. تطيع الأمر. ربنا قال طف بالبيت 7، بتطوف بالبيت 7. ما تقولش ليه والكلام ده. ربنا يعني بوأ مكان البيت لإبراهيم، وعمل هذا البيت هو الحرم المكاني، وأذن إبراهيم للناس بالحج والناس راحوا. ده طاعة لأمر الله جل وعلا. طبعا لا شك ان في اوامر ربنا سبحانه وتعالى حكم، لكن نحن لسنا مسائلين بطلب او البحث عن الحكمة، واللي هنقع بقى في التبرير وهنقع في الاختلاف وهنقع في الاخطاء الى اخره. لكن اهم شيء في الموضوع ان تطيع الامر. فربنا سبحانه وتعالى اذا يعني قال وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامن يأتينا من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم إلى آخر الآيات. يبقى إحنا اللي علينا أن نطيع هذا الأمر، ومش نقعد نقول بقى إن يعني الكعبة وثن والكعبة كذا زي كما يقول أولئك الصوفية اللي هم أكفر الخلق. على فكرة بالمناسبة يعني إذا كان الدين السني يعني في كفره السلوكي يستحل دماء الناس، الجماعة الصوفية في الحقيقة مسالمين، لكن مقابل هذا السلام وبرضه هم عندهم حرية دين، لأنهم بيقولوا بحق كل واحد أنه يكفر أو يقول اللي هو عايزه. يعني عندهم السلام وعندهم حرية الدين، لكن هم في عقائدهم أشد الناس ضلالا. وده بيتجلى طبعا في عقيدة الاتحاد ووحدة الوجود والحلول، وفي الحج بالذات حين ينظرون إلى الكعبة نظرة تحقير. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العزيز القرآني وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.